أنا اسمي إريج، عندي booktube channel اسمها The Daydreamer. بديتها توا bon اكثر من نص عام، من سبتمبر اكتوبر هكاكا. l'idée vraiment ما خممتش فيها برشا، خاطر توا ça fait عندي bon à peu près عامين ملي نتفرج في des booktubeuses sur internet، surtout américaines، وتعجبني l'idée على الاخر، surtout خاطر ما عنديش صحابي اللي يقراو ولا حكايه، donc كي نقرا كتاب ما نلقاش مع شكون vraiment باش نحكي. ترسيني نقعد وحدي بعد ساعات قدام المرايه، عرفت comme une folle، نقعد نحكي على الكتاب وحدي. بعديك في نهار وليلة كيكا قلت pourquoi pas. Bon، من الاول c'était un peu bizarre خاطر باش نعمل eye contact مع الكاميرا et tout، mais بشوية بشوية bon قاعدة نتحسن بشوية بشويه. نحكي généralement على كتب anglais، خاطر نقرا شوية français، généralement الميسو، باش نبدا نقرا المارك لوفي، وعربي زي كيف كيف قاعدة نبدا توا بشوية بشويه. Bon، قاعدة نعمل في des vidéos نتاع des tags، مرة عملت tag نتاع سحر، كل مرة حسيلو كيفاش. و généralement اكثر حاجة نحب نعملها هي les reviews، خاطر نحكي عليهم اكثر حاجة على الكتب en détail، و c'est tout. Alors, comment ça a été le début؟ C'était facile ولا difficile؟ C'était un peu difficile، خاطر لازم نعمل اكثر حكاية c'était difficile انه باش نعمل eye contact مع الكاميرا. En plus اكثر حكاية صعيبة حسيتها هي ال editing، بعد ما نكمل نصور لازم نقد الفيديو exactement، ومانيش vraiment طايره في الحكاية هذوكم، donc مازلت اي voilà، مع كل فيديو قاعدة نحاول نتحسن شويه، voilà. وصراحة عندك فما des visites برشا ولا شوية؟ Bon، pour le moment عندي 800 subscribers، bon presque، و les vues فما عندي 3 فيديو عملوا 1000. Bon، ça va je pense، parce que خاطر je suis tellement bizarre و اي voilà اي. و déjà لقيت beaucoup de problèmes كيفاش انا نحكي بال anglais، قالوا لي علاش اخترت انك تحكي بال anglais وكارك حكيت بالعربي، puisque برشا توانسة ما يفهموش anglais. سنة خذيت الباك. اي، من الاول بديت بكا les TV shows، ب The Vampire Diaries، ومن بعد بديت نقرا في الكتب، donc قعدت بال anglais، c'est tout. Plus ou moins, je pense. C'est bien un conseil pour les gens qui vont commencer à chaîne YouTube. Pourquoi ils devraient faire la chaîne YouTube pour les livres et comment est-ce que c'est difficile؟ Bon، كان هما vraiment اللي يحبوا يعملوا chaîne، donc pourquoi pas. من الاول باش تبدا شوية bizarre، شوية difficile، mais بالفيديو هما اصلا باش يتحسنوا. انا من الفيديو الاول اللي عملته لاخر فيديو باش نهبطوا اليوم حسيت quand même فما تحسنت شويه، اي exactement فما فرق. و هما خاطر surtout انه واحد كي يقرا كتاب وما عندوش مع شكون باش يحكي، تحسها نعرفش اللي تقعد في قلبك ولا در كيفاش، juste الواحد باش يعمل chaîne باش يشارك العباد معناها بالحب نتاعهم للمطالعه و c'est tout. كي باش تحكي العبد تقول له على كتاب مثلا يبقى يغزر لك باش تحكي له. اي، surtout في ال lycée. Bon، ممكن في ال fac نتصور ابرك شوي، ما في ال lycée يشوفوني ندور في كتاب في يدي، العباد تحسها bizarre الحكاية. توصل في fac، انا في fac تبدا شاد كتاب العباد تبقى تغزر لك، يجيك يقول لك ايش تعمل هذا في يدك؟ The Daydreamer. Merci. Merci.